Salut salut يا جماعة، c'est vendredi، bientôt le week-end، ان شاء الله تكونوا بألف خير. Donc ان شاء الله السيمانة هذيا باش ندخلوا في ال deuxième semaine نتاع challenge 21 يوم. Donc اليوم النهار الثامن، la fameuse phrase challenge 21 يوم، plus de détails على l'opportunité، وان شاء الله يا ربي تقدروا تشاركوا في القرعة باش تربحوا ال cadeau surprise en lien avec l'opportunité اللي نحكي عليها. Donc اللي يشوفني اول مره، انا يسر، business owner و mentor في عالم ال digital. Alors موضوع الحلقة اليوم باش يكون جواب لسؤالك: يسر، فاش يتميز ال business اللي قاعد نقدم فيه par rapport les autres modèles de business en ligne؟ به، خلينا نشوفوا مع بعضنا le profil نتاع ال partenaire اللي قاعد يقدم لنا في ال franchise هذيا. OK، ال partenaire هذايا يخدم في اي secteur؟ يخدم في ال secteur de santé et bien-être، اللي هو le troisième plus grand secteur اللي يجي بعد ال technologie وال finance. قداش يعمل chiffre d'affaires في العام؟ يعمل plus de 1 milliard de dollars de chiffre d'affaires par année. فين marché قاعد يخدم؟ في ال marché mondial. Donc عنده 28 pays، 43 localités، donc موجود في الخمسة قارات الكل: امريكا، اوروبا، اسيا، استراليا وافريقيا. به، قداش عنده عمر؟ عنده اكثر من 50 سنة موجود في ال marché mondial. به، تقول لي: يسر، المعلومات هذه اللي تعطيها لي انا فاش تخصني ك business owner؟ انت ك business owner، le fait اللي تصحح contrat مع partenaire من ال profil هذايا اللي كونه اكثر من 50 سنه، موجود عالميا، عنده plus de 1 milliard de dollars de chiffre d'affaires، هذايا يوريك la grande stabilité financière نتاع ال partenaire هذايا وال vision future اللي عنده، معناتها كيما احنا نقولوا partenaire de calibre. OK، الحاجة الاولى هذيا. الحاجة الثانيه، le fait اللي يخدم في ال marché mondial، بالنسبة لل business owner معناتها انت ال package اللي قلنا عليه احنا يتكون من ثلاثة عناصر تقدر تقدمه في القارات الكل، تقدر تقدمه في امريكا، في كندا، في l'Europe، في الخليج، في اسيا، في اوروبا، معناتها حتى في المغرب العربي اللي احنا اصلا من المغرب العربي، حتى المغرب العربي قادر يقدم الفرصة هذه. علاش؟ على خاطره affilié لل bureau نتاع دبي. Donc هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، وقت اللي انت انسان تخدم ك business owner ما عندكش quota mensuel، معناتها ال partenaire نتاعك ما يشرطش عليك ان يقول له راك تقدمك ال profil، تقدمك ال package هذاك، مش معناتها لازمك تقدمه كل شهر، يقول لك لازمك كل انسان، معناتها انا je dis n'importe quoi، ثلاثة ولا اربعة ناس ياخذوا ال package نتاعك. كل business owner هو اللي يحقق يقدم les objectifs نتاعو وهو اللي فيكسيهم، مش ال partenaire هو اللي فيكسي لك les objectifs. Donc ما عندناش quota mensuel، ما عندناش stress نتاع الخدمة في نتاعنا day to day. OK، نقطة أخرى، ما عندناش نخسروا ال rang. اش معناتها؟ معناتها أنا par exemple وصلت لل rang 4 توا، pour X raisons نقول انا باش نخرج من ال business، نرتاح شوية pendant ما عرفتش انا 6 mois، une année، durée indéterminée. Le jour où نقرر باش نرجع نخدم على ال business نتاعي، نلقى روحي موجودة في ال rang 4 ونقدر نكمل مشواري في ال business. ال dropshipping الكل intégré. اش معناتها؟ la production، le stockage، livraison، service à la clientèle، الكل intégré، وال responsabilité نتاع ال partenaire مش نتاعنا. علاش احنا ديما نقولوا راهو ال business نتاعنا جاهز بنسبة 70% واحنا علينا ك business owner ناخذوا كان 30% اللي هو ال marketing digital. والنقطة الأخيرة، إنه وقت اللي واحد يكون business owner مع ال partenaire هذايا و il sera rémunéré، عندنا un plan de commission عنده caractère exclusif، ما فما حتى partenaire واحد آخر يعطيك les mêmes commissions اللي تاخذها، وعندك tout un plan de carrière اللي يبدا بال mentorat وبعد يبدا بال coaching وبعد يوصل للل leadership، وهذايا الكل تقدر حاجة تورثها لعائلتك. واحنا نعرفوا اللي راهو ال domaine en ligne هو c'est le domaine du futur، donc c'est le plus beau cadeau اللي تقدر تقدمه لعائلتك. Donc هذوما les points الكل اللي يخليو يميزوا ال business نتاعنا par rapport les autres modèles de business. توا جاي وقتكم باش تشاركوا في ال live، OK، وتدخلوا في القرعة نتاع challenge 21 يوم. Donc الكل انسان يحب يبدا business وخايف لا يبداه وحده، انا ننصحه bien sûr بال franchise. وباش يدخل في القرعة لازم يكتب commentaire business، وان شاء الله يا ربي يدخل في القرعة ويكون من الرابحين. Merci beaucoup منال على message نتاعك. Donc merci beaucoup اللي سمعتوني، وان شاء الله ملتقانا غدوه.